السلام عليكم الحباب ديالي، كدايرين؟ لاباس عليكم بخير؟ نتمنى يا ربي نلقاكم هذا الفيديو في احسن الاحوال. قالوا لي كتكون الطبوريده هنايا في هذه الساحه هذه، ولكن يمكن خرجت بكري باقي ما كاين والو، ولكن عجبتني الطبيعه قلت نشوفها انا وياكم. شوفوا تبارك الله على الطبيعه كي دايره. تمشاو بان ليا الربيع، الدنيا غزاله تبارك الله. شوفوا انا وياكم، شوفوا النعيجات، خرفان كيرعى، طبيعه غزاله تبارك الله. سير مع قرنك، سير تلعب. الدراري كيقولوا لي بغا نشوف مادام ما عرفتش علاش. شوفوا الطبيعه تبارك الله، واحد الحوادث تبارك الله اللهم بارك. كيسرحوا واحد السيد، عجبتني الطبيعه بجد، غزاله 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 تبارك الله. هاد الستيوات ديال الخير اللي جاو راهم تبارك الله عطاو الاكل ديالهم. شوفوا الطبيعه، طبيعه غزاله فيها ما يتشاف. هي خضراء تبارك الله، هادي فيرما تبارك الله غزاله، الله يحفظ يسهل على مولاها. الزيتون تبارك الله والد، جاي العام زين تبارك الله. عليكم السلام. هذاك الشرف تنصور الطبيعه عجباني. ما تجي كي داير؟ لاباس عليك؟ صحه لاباس. خفيه عليك انا؟ والله ما عرفت. ويلي جميله، جميله النكافه. عمرك واش تلفتي؟ راه وليت ساكنه هنا. عايش عجبتني؟ لاباس عليها الحمد لله، الله يحفظك امادي. كي داير نتايا؟ ام رانيا وليداتك لاباس؟ تقول يعطيك ما تاكل. اجوين ندير به؟ هاني ام العزيبه هذه، الله يخليها لك، اللهم بارك. هذه هي الصغيره، الله يخليها لك. اسميتك؟ قول لي اسميتك. خديجه. ما شاء الله، عشت الاسامي لاله خديجه الغزاله. هادشي ديالكم تبارك الله. ديالي ان شاء الله. الله يفتح عليك ويسهل عليك. الله ايوا حقنات الزيتون مهدي وحقنات الزويته مهدي، الله يحفظك. تاني بلاتي نقطع بلاتي.